فاصلہ جت کچھ ڈاڈے دی ہے تھوڑا جا فاصلہ جت کچھ ڈاڈے دی حيدر الحسين
سيدي صراخ الأطفال أعلنني وحيرة النساء عادتي. مولاي يا أبا عبد الله، فإن لم تأذن لي بالقتال فأذن لي بالثقة. فدتك نفسي يا مولاي، فدتك نفسي يا مولاي. إني أنا العباس، إني أنا العباس أغدو بالثقة ولا أخاف الموت يوم المنتقى. نفسي نفسي لابن المصطفى الطهر وقاف.